شوفوا النهارده انا في الضرب الاحمر، المحلات فاتحين النهارده الحد عشان موسم. اسمه ايه؟ احمد جمال. ها هقلكم اسمه ايه؟ ايوه. ده في الضرب الاحمر الضرب الاحمر. عشان يقولك فرشه الارزاق بالله. اسمه إدارة ايه؟ احمد جمال. فرشه الارزاق بالله اداره احمد إيه جمال. يعني كله ببلاش، تعالوا هنا. ايوه كله ببلاش. انت كده عايزه تخربي. ماشي. شوفوا عندهم حاجات ما شاء الله ما شاء الله. بص انت مش عايزه تبقي زبونه؟ فين الرز؟ شوفوا زي القمر، لا انت كده بابا نويل تاع رمضان. كده حضرتك. ده اكبر فنانيس او الفنانيس تاع رمضان.